أيا كان، مع كل ما طال سيرة النبي الأعظم صلى الله عليه وآله من تحريفات وتزييفات صورته أحيانا بصورة دموية، كان أبناؤه من الأئمة الأطهار عليهم السلام يشتكون منها. يعني ذات مرة الإمام الصادق عليه السلام اشتكى مما صنعه مثلا أحد الكذابين الكبار على رسول الله صلى الله عليه وآله، وهو صاحبه وخادمه أنس بن مالك لعنه الله. هذا الرجل يقول الإمام الصادق عليه السلام: ما مضمونه أول ما استحلت الولاة العذاب لكذبة كذبها أنس بن مالك على رسول الله صلى الله عليه وآله. وضع لهم حديثا في إباحة التعذيب في حين ليس في شريعة الإسلام تعذيب. هذا جعله أنس بن مالك للولاة للحكام حتى يكون لهم مبرر شرعي. هذا كان مثار الشكوى عند الأئمة الأطهار عليهم السلام: لما لا يلتفت الغربيون إلى هذه الشكاوى من عترة محمد صلى الله عليه وآله؟ لما لا ينقحون؟ ما أدراهم أن هؤلاء ما كذبوا على سيرة جدهم صلى الله عليه وآله. عموما نقول إنه مع كل ما طال سيرة النبي الأعظم صلى الله عليه وآله من أكاذيب ومفتريات، إلا أنه مع ذلك من حيث المجموع كانت هذه السيرة أنظف السير، وحروب النبي أنظف الحروب. يعني أعطيك أمثلة. الآن لما النبي الأعظم صلى الله عليه وآله يقتحم مدينة بجيشه وهي مكة مثلا، ماذا صنع بها؟ دمرها؟ هل قتل الأبرياء؟ بل على العكس، حتى أعداؤه بالأمس طغاة وعتاة أعدائه أمنهم، أعلن العفو العام: اذهبوا فأنتم الطلقاء، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. ما كان من عادته أبدا أن يكبس البيوت أبدا، حتى وإن تحصن به من تحصن من أعدائه. جيب لي مرة أن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله أمر جيشه أن يقتحم بيتا من البيوت. من دخل داره فهو آمن. أصلا مو فقط دار أبي سفيان للعلم، هو الرواية كاملة، الرواية يعني أطول من هذا المقدار، بس البكرين عادة لغرض أيضا في نفوسهم بس يركزون على أبي سفيان. هي أهم الرواية فيها هكذا، مضمونها هكذا، أنه من دخل داره فهو آمن أيضا، ومن كان في الحرم فهو آمن، ومن دخل الحرم فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن. يعني باعتبار أن دار أبي سفيان يعني تعتبر، باعتبار هذا كان زعيم مكة آنذاك، فالذي يلجأ إليه كعادة كل قوم أنهم يلجؤون إلى زعمائهم في الاضطرابات وفي الحروب، فالنبي أمنهم. أين تجد مثل هذا؟ الآن ما من حرب في التاريخ عادة في القديم أو الحديث إلا وتورطت بدخول البيوت على أهلها، سواء بحق أم بباطل. يعني اقتحموا بيوت واقتحموا على نساء وأطفال، وارتكبت ما يسمونه أخطاء الحروب. عندهم يعتبرون هذا شيء عادي، يعني أخطاء، يقول لك أخطاء حروب، وبعدين الجيش الذي ارتكب ذلك يروح يدفع مبلغ للذين يعني اقتحم عليهم بيتهم وفعل ما فعل. هذا لا تجده في شريعة النبي. في الحروب الأخرى يقطعون المياه عن من يقاتلونهم، بل عن الحصون وعن عن البلدان والقرى، حتى يكون ذلك أدعى يعني استسلامهم وأعجل للنصر. النبي الأعظم ما كان يقبل ذلك. حاصر مثلا اليهود بعدما نكثوا العهد من جانبهم، ولم يكن البادئ بالقتال. أصلا كل حروب رسول الله صلى الله عليه وآله دفاعية أو استباقية، ما كان أبدا يبدأ قوما بقتال. فحاصر اليهود هم في حصنهم. قال له المسلمون للنبي الأعظم صلى الله عليه وآله، قال له بعض أصحابه: اقطع عنهم الماء، الماء اقطعه، يأتونك طواعية مستسلمين لأن راح يموتون من العطش، قضية كم يوم وخلص. النبي ما قبل. حق الماء
في الإسلام حق مقدس حتى للطاغية، حتى للمعادي. يعني طاغية مثل عثمان بن عفان حوصر، فلما احتاج إلى الماء بعض الروايات تذكر أن أمير المؤمنين صلوات الله عليه بنفسه ذهب لكي يوصل الماء، مخترقا صفوف المحتجين والمحاصرين لدار عثمان، لأنه حق الماء حق مقدس لا بد أن تعطيه ماء. جيش معاوية في صفين كان قد استولى على الماء في البداية. لما جاء جيش أمير المؤمنين طلب أمير المؤمنين عليه السلام من معاوية لعنه الله أنه يخلي بين يعني هذا الماء للكل، خلي يشرب أيضا، جيشه هم عطشان. ما قبل، فاضطر أمير المؤمنين هنا إلى أن يقاتلهم. فلما أزاحهم عن الماء هم احتاجوا إليه بعد إذن، لأنه نضب ما عندهم من مياه، فأعطاهم أمير المؤمنين الماء. قيل له يا أمير المؤمنين إنهم قد منعونا بالأمس الماء وأنت تعطيهم اليوم، لما لا تكافئهم؟ يعني الواحدة بواحدة، بالمثل، معاملة بالمثل. الأمير عليه السلام ما قبل، لأن حق المياه حق مقدس يعطى حتى للجيش المعادي. زين، النبي صلى الله عليه وآله لما كان يرسل جيشا كم هائل من التوصيات كان يوصيهم. تعتبر هذه التوصيات بمجموعها من أعظم وثائق حقوق الإنسان في الحروب والحروب الأخلاقية. لا تقتلوا شيخا فانيا حتى وإن كان يقاتل. تخيل يعني هذا شيخ كبير بالعمر 80 سنة لكنه يقاتل، حاولوا ألا تقتلوه لأنه شيخ، ولا طفلا صغيرا وإن كان يقاتل، ولا امرأة وإن كانت تقاتل، بل ولا شابا وإن كان يقاتل، إن كان من ذوي الكفاءات والتخصصات التي يمكن أن يحتاج إليها. يعني شخصية مهمة، مثلا عالم في ما أدري الحيوان مثلا، طبيب مثلا، الآن في مثل زماننا مهندس مثلا، إنزين، لا يقتل. يعني يتحاشى قدر المستطاع عن القتل. لا تتبعوا موليا، لا تتبعوا موليا، يعني شخص الذي يولي يفر عن المعركة لا تروحون وراء تقتلونه. هذا وين الآن في الحروب بالله عليك؟ الآن أصلا لما إذا يشوفون الجيش ينهزم يروحون وراء أكثر يقتلوه، يذهبون أكثر لتصفية ذلك الجيش، أفراد الجيش، مو العكس، مو يتركونه لحال سبيله. إحنا ما عندنا هذا الشيء. هذه تعاليم نظيفة، تعاليم أخلاقية لا تجدها إلا في سيرة محمد بن عبد الله وعلي بن أبي طالب صلوات الله عليهم وآلهم. ولذلك هذا ما يعني نستطيع أن نقول إنه سبب مظلومية لرسول الله صلى الله عليه وآله. يعني رسول الله الآن مظلوم ممن يتدارس سيرته، إلا اللهم المنصفين. يعني نعم، بعض المنصفين الغربيين وإن كانوا ملحدين أو نصارى أو حتى يهود، بعضهم أنا قرأت أنصفوا النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، قالوا أبدا ليس نبي الدم، ليس نبي السيف والقتل والتعطش للقتل والدماء، لأنه نحن نظرنا في سيرته فوجدنا الأمر مخالف تماما. أصلا الحروب كلها كانت مفروضة عليه. ثم من حصيلة هذه الحروب، يعني أنت النبي صلى الله عليه وآله كم حربا خاضها، كم غزوة، كم سرية؟ عشرات نعم. مع ذلك تخيل وطوال تلك السنوات كم قتيلا خلفته تلك الحروب، ومن الطرفين كم تتوقع؟ يعني 50 إلى 100 ألف يعني تقريبا. وين حتى أصلا ولا عشر هذا. يعني فقط شوف تخيل الذين خلفتهم هذه الحروب أقل من 1000، أقل من 1000 قتيل. ومن الطرفين يعني لا يروح بالك بعيد، يعني مو فقط من طرف الكفار. لكن شيخنا أليس هذا رقم مبالغ فيه لربما؟ لا، مو رقم مبالغ، لأنه لو كان غيره لبان، خاصة أن العرب
يهتمون كثيرا بتدوين قتلاهم، لأن هم أهل حرب وثارات وكذا، لا يغضون الطرف عمن قتل، يذكرون في كل حرب ويحصون. أصلا كانت عادتهم بعد ما تنتهي الحرب وتضع أوزارها يمشون على القتلى ويسجلون واحد واحد من قتل، لأنه عشائرهم تهتم بهم، قبائلهم، أقوامهم، يعني مو القضية هينة. فلو كان خلاف ذلك لبان، وإحنا إذا نريد أن نفتح باب التخرصات والاحتمالات ما نصل إلى نتيجة. يعني ما يصير نفتح باب الاحتمالات ونقول لا أكيد العدد كان أكثر من هذا، لا، هذا هو العدد الواقعي، هذا هو التاريخ، ماذا نصنع؟ يعني الإنصاف يجعلنا ننزل على التاريخ سواء أعجبنا أم لم يعجبنا. تاريخ يقول أنه مع كل حروب رسول الله صلى الله عليه وآله عدد القتلى أقل من 1000، شوية قريب على 1000. إذا هم بالغنا كثيرا يمكن زاد على 1000 ب50 مثلا، هسه شيء على شيء يقول 1000.